بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فنحن كنا بالأمس أخذنا القاعدة المتعلقة بالمفهوم المخالف، الاختلاف، كيف أن هناك الجمهور يستدلون على الأحكام بالمفهوم المخالف أيضا، وعلماء الحنفية لا يجيزون استخراج الأحكام عن طريق المفهوم، خاصة في كلام الله وفي كلام رسوله صلى الله عليه وسلم. وأما في كلام الناس فهم أيضا يقولون يجوز الأخذ بالمفهوم. وكان قد فاتنا أن نضرب لكم بعض الأمثلة. فمن الفروع الفقهية التي وقع فيها الخلاف بين علماء الحنفية والجمهور بناء على الاختلاف في الأخذ بالمفهوم أو عدم الأخذ به، نفقة المطلقة الحائل وليس الحامل. الحامل أي الحائل، أي غير الحامل. فالله عز وجل ماذا قال؟ وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فهذه الآية فيها مفهومان: مفهوم الشرط، وكذلك مفهوم وإن كن أولات حمل، مفهوم الغاية حتى يضعن حملهن. تمام؟ نعم. لكن المفهوم الأول الذي هو مفهوم الشرط، فبناء على أن هذه الآية قد نصت على أن المطلقة الحامل ينفق عليهن حتى يضعن الحمل، فأخذا بالمفهوم علماء الجمهور يقولون أن المطلقة البائنة غير الحامل أي الحائل، فهذه لا ينفق عليها، لا نفقة لها. طيب، لكن علماء الحنفية يقولون الآية صرحت بأن المطلقة الحامل ينفق عليها، وأما غير الحامل فسكت عنه القرآن. والأصل أنها لها نفقة. لماذا؟ لأن هذه الزوجة عندما كانت في الزوجية كان على زوجها أن ينفق عليها. بناء على ماذا؟ بناء على أنها كانت محتبسة ومحبوسة عليه، وما دامت في العدة فإن الاحتباس ما زال مستمرا يقولون، فلذلك يوجبون النفقة حتى للمطلقة غير الحامل أيضا. تمام؟ نعم. وكذلك من الأمثلة أو الفروع الفقهية التي وقع فيها الخلاف بناء على الأخذ بالمفهوم أو عدم الأخذ به، بالنسبة للبكر، هل يجبرها أبوها على النكاح؟ أي هل يجوز لوليها سواء كان أبا؟ لا، بل هذا الخلاف هذا في الأب،
وأما غير الأب فهناك تقريبا يكاد العلماء يتفقون على أنه لا يجوز له أن يجبرها، وإن كان البعض يقولون حتى الجد كذلك يجوز له أن يجبر. وأما علماء الحنفية فيعممون هذا، يقولون لكل ولي يجوز أن يجبر من تحته من البنات، لا عفوا الصغار طبعا. وأما البكر البالغ فالجمهور ذهبوا إلى أنه يجوز لوالدها أن يجبرها على النكاح، ويستدلون على جواز الإجبار بالمفهوم من حديث قوله صلى الله عليه وسلم: الثيب أحق بنفسها من وليها. فيقولون ما دام الثيب أحق بنفسها من وليها، فمن ليست بثيب فهي ليست أحق بنفسها، بل وليها أحق بها. فلذلك يقولون أن البكر البالغ يجوز لأبيها أن يجبرها، فأخذوا بهذا المفهوم. ونحن بالأمس عرفنا أن المفهوم لا يستدل به إذا كان ما هو أقوى منه يعارضه، دليل يعارضه أقوى منه لا يجوز الاستدلال بالمفهوم في هذه الحالة. ولكن كما يقال: لكل جواد كبوة ولكل صارم نبوة. فكذلك هنا الجمهور أخطأوا في هذه المسألة، مع أنه يوجد ما يعارض هذا المفهوم من حديث قولي للنبي صلى الله عليه وسلم، لكن خفي عليهم فاستدلوا بالمفهوم وأجازوا أو أثبتوا للوالد أن يجبر البكر البالغ. فما هو الحديث الذي يعارض هذا المفهوم؟ والبكر يستأذنها أبوها. وهذا نص صريح أن البكر لا يجوز إجبارها، بل لا بد أن يستأذنها من؟ أبوها. وكذلك الجمهور كأنهم استدلوا أيضا بمفهوم آخر، وهو في حديث النبي عليه الصلاة والسلام عندما يقول: اليتيمة تستأمر في نفسها. فكذلك هنا استدلوا بأن اليتيمة هي التي لا والد لها، فمعنى ذلك أن البنت التي لها والدها حي فهذا يجوز له أن يجبر. المهم هم استدلوا بالمفاهيم، سواء من قوله الثيب أحق بنفسها من وليها، أو بقوله صلى الله عليه وسلم: اليتيمة تستأمر في نفسها وإذنها صماتها. لكن هذا النص الصريح الذي يعارض ويقول: والبكر يستأذنها أبوها، فهنا علماء الحنفية بناء على هذا النص الصريح يقولون لا يجوز للوالد أن يجبر ابنتها البكر، وهم على حق في هذه المسألة. وأيضا هناك أمثلة أخرى كثيرة كذلك بالنسبة للنخل. عندما يبيع واحد بستانه، فهنا جاء التصريح أن من باع نخله قبل التأبير يكون ثمرتها للبائع لهذه السنة بعدما يؤبر أو قبل أن يؤبر. بعدما يؤبر فإنها يكون للمشتري، وأما قبل التأبير. ففي هذه القضية أيضا بناء على أخذ المفهوم اختلفوا لمن تكون الثمرة، للبائع أو للمشتري، فهذه أمور فيها خلاف طبعا. هذا ما يتعلق بقاعدة المفهوم. وننتقل بعد ذلك
بالنسبة لدلالات الألفاظ عندنا من حيث الشمول وعدمه هناك العام والخاص. وكما نحن نعرف أن القرآن نزل بلغة العرب، والسنة أيضا بلغة العرب، والعرب كغيرهم من الناس يستخدمون الألفاظ مرادا بها العموم، وكذلك يستعملون بعض الكلمات مرادا بها الخصوص، وهذا الشيء موجود في كل لغة. هناك كلمات يستفاد منها العموم، معنى العموم، وهناك كلمات يستفاد منها الخصوص. فهذا الشيء موجود حتى في اللغة العربية كذلك. لكن مع أن هذا الشيء شيء معروف ومعهود، مع ذلك وقع خلاف هل يوجد في اللغة العربية صيغ وألفاظ تفيد العموم أو لا توجد مثل هذه الكلمات أو الألفاظ والصيغ. في عهد الصحابة أو في عهد التابعين في القرن الأول والثاني للإسلام ما كان هناك خلاف في هذه القضية، هل يوجد في اللغة ألفاظ تفيد العموم أو لا تفيد. ما كان أحد يتكلم في هذه القضية. لكن كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، في القرن الثالث لما بدأت الوعيدية، الفرقة الوعيدية التي تتوعد الذين يأتون بالكبائر من المؤمنين، يقترفون الكبائر من المؤمنين، يجعلونهم مثل الكفار تماما. الآيات التي وردت في وعيد الكفار لما بدأوا يطبقون على المؤمنين، وعلى المؤمنين أي المؤمنين الذين يقترفون الكبائر، لما ناظرت الفرقة الوعيدية الآخرين في تطبيق أو في إطلاق الآيات والأحاديث التي وردت في الكفار والمشركين، لما بدأوا يطبقون على المؤمنين أهل الكبائر، فهنا جاءت الفرقة المرجئة وكذلك أيضا بعض أهل السنة بدأوا ينكرون العموم اللفظي في اللغة، وبناء على ذلك أنكروا أن يكون هناك كلمات تفيد العموم في العربية. وإلا هذا الشيء طبعا كان موجود من قبل، وكما هو موجود في جميع اللغات. كل اللغات تشتمل على بعض الكلمات التي تفيد العموم وعلى بعض الكلمات التي تفيد الخصوص، معنى الخصوص. فمن الأدلة على أن هذه الكلمات التي تفيد العموم كانت موجودة إجماع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، أنهم كلما جاءتهم النصوص من الكتاب أو السنة وتكون مشتملة على ما يفيد العموم، كانوا يجرون هذه النصوص على ظاهرها من العموم، ما كانوا يستفسرون هل هذا يدل على العموم أو دليل العموم، لا، ما كانوا يسألون عن دليل العموم، وإنما كانوا يبحثون عن دليل الخصوص. هذه الكلمات التي نستفيد منها معنى العموم، هل جاء ما يخصص هذا العموم؟ كانوا يبحثون عن دليل الخصوص وليس عن دليل العموم. فإذا
كانوا يعرفون هذا عن فطرتهم ومن طبيعتهم أن هذه الكلمات تدل على العموم. فهذا يعني بكثرة موجود طبعا، يعني ما كانوا يتوقفون عن العمل بأي دليل عام. لا، نحن لا نعمل بهذا العموم حتى يرد لنا دليل يدل على أنه مراد به العموم. لا، ما كانوا يستغفرون هذا. طيب، والعام كان المفروض أن يعني قبل أن نبدأ بهذا التفصيل كان المفروض أن نعرف بالعام، ثم بعد ذلك نأتي إلى هذه التفصيلات. لكن المهم سنأخذ الآن تعريف العام. العام في اللغة بمعنى الشامل، وفي الاصطلاح الأصولي ماذا يعنون بالعام؟ يقولون أو يعرفون العام بأنه اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له. هو اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له بحسب وضع واحد دفعة بلا حصر. اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له بحسب وضع واحد دفعة بلا حصر. هذا تعريف العام. اللفظ المستغرق، فمعنى ذلك أن العام لا بد أن يكون فيه معنى الاستغراق أي الشمول. فما كان من الكلمات التي لا تدل على الاستغراق والشمول لا تدخل تحت العام. نحن عندنا أحيانا نطلق بعض الكلمات ويكون عندنا معهود في الذهن. مثلا إذا كان علمنا بأن هناك ضيوف سوف يزورون الكلية، نعم، عندنا خبر من السابق أن هناك بعد يومين أو كذا هناك ضيوف، نعم، سوف يزورون الكلية. فبعد مجيء الضيوف هؤلاء يأتي واحد من أصدقائكم ويخبر حضر الضيوف. فعندما يقول الضيوف، ما المراد بهؤلاء الضيوف؟ الذين كنا ننتظرهم أو ننتظر مجيئهم. إذن هم معهود، نحن عندنا موجودون في الذهن، تمام؟ فهذا لا يسمى بالعموم بالعام، لأن هنا للعهد الذهني، نعم. فلذلك عندما نقول حضر الضيوف لا نقصد بالضيوف كل الضيوف الذين في العالم أو في الدنيا، لا، بل هؤلاء هم ضيوف مخصوصون. فإذا أي كلمة لا تفيد الاستغراق لا تدخل تحت العام. فهذا التعريف اشتمل على قيود. أولا أنه يدل على ماذا؟ على معنى الاستغراق. اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له بحسب وضع واحد. لماذا جيء بهذا القيد بحسب وضع واحد؟ للاحتراز عن اللفظ المشترك. اللفظ المشترك هو أيضا يستغرق كل ما يدل عليه، لأن المشترك كما قلنا ما يدل على معنيين فأكثر، لكن هذا لا يكون بحسب وضع واحد. فلذلك هذا يحترز عن الاشتراك، يقولون بحسب وضع واحد. طيب، الدفعة
في التعريف يعني تجدون كلمة دفعة، أي أن يكون المراد بالعموم أن يراد كل ما يصلح في آن واحد. دفعة إنما جيء بهذا القيد في العام للاحتراز عن المطلق، لأن العام والمطلق كلاهما يدلان على ماذا؟ على الاستغراق، على الشمول، لكن الفرق بينهما فرق بسيط، أن العام يشمل كل أفراده في آن واحد، بينما المطلق يشمل جميع أفراده لكن ليس في آن واحد بل بالتناوب. نعم، مثل عندما نقول الرجل، كلمة الرجل، فهذا يشمل كل من هو رجل في العالم في آن واحد. تمام؟ طيب، لكن في الآية عندما قال الله عز وجل في كثير من الكفارات تحرير رقبة، الرقبة، لفظ الرقبة أيضا تشمل كل الرقبات في العالم، لكن هل المراد به كل الرقبات في آن واحد؟ إذا كان هذا فمعنى ذلك أنه يعني يجب عليه أن يحرر كل الرقبات في العالم، لكن رقبة هذا يشمل نعم جميع الرقبات لكن ليس في آن واحد بل بالبدل، يعني هو يعني مراد به واحد غير مبهم. المطلق يراد به واحد مبهم، عفوا ليس غير مبهم بل هو مبهم. فالرقبة، كلمة الرقبة هذه تقول هناك مئات من الرقبات، إما تعتق هذه أو هذه أو هذه أو هذه، هكذا بالبدل. هو يطلق على جميع الرقبات لكن بالبدل، بينما العام يطلق على جميع أفراده مرة واحدة في آن واحد، ويكون كل الأفراد مرادا بهذا العموم. فهذا هو الفرق بين العام والمطلق، فلذلك جيء بهذا القيد وهو دفعة للاحتراز عن المطلق. العام يشمل جميع أفراده في آن واحد، يراد به جميع أفراده في آن واحد، بينما المطلق لا يراد به جميع الأفراد في آن واحد، إما هذا إما هذا إما هذا، يكون هكذا. وأما بلا حصر فهذا يعني كذلك يشترط في العموم ألا يكون له حصر، ألا يكون محدد ومحصور في عدد، فيحترز بهذا القيد عن ألفاظ الأعداد، مثل عندما تقول 1000 أو 100,000، هذا لا يسمى عاما لأنه محصور. 1000 يكون محصورا في 1000، و100,000 يكون محصورا في 100,000، وما بعد 100,000 لا يدخل فيه. لكن العام لا يكون له أي حصر أو أي حد. فهذا هو تعريف العام، هو اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له بحسب وضع واحد دفعة بلا حصر. وهذا العام له عدة أقسام باعتبارات مختلفة. هو ينقسم باعتبار ما ليس فوقه عام، أو يعني ما بالنسبة لما فوقه وبالنسبة لما تحته، يعني يقسمون إلى عام لا أعم منه، عام لا أعم منه. وهذا مثل عندما نقول الموجود أو الشيء، فهذا كلمة عام ليس فوقه عام، هذا آخر شيء.
عام لا أعم منه. هذا بالنسبة لما فوق، عندما تنظر ترى أنه لا يوجد هناك عام أعم منه. وإلى عام يعني هو بالنسبة لما فوقه خاص، وبالنسبة لما تحته عام. هذا مثل كلمة الحيوان. الحيوان لفظ عام، لكن عندما تأتي إلى ما فوقه، هذه بعض المصطلحات المنطقية. الحيوان فوقه ماذا؟ الجسم النامي. النامي بالنسبة للنامي عندما تنظر، النامي أعم من الحيوان، لأن النامي يشمل الحيوان ويشمل غير الحيوان مثل الأشجار. الأشجار أيضا أجسام نامية، تمام؟ فالكلمة الحيوان بالنسبة لما فوقه خاص، تمام؟ الحيوان لا يشمل الأشجار، فلذلك هذا أصبح خاصا بالنسبة لما فوقه. لكن بالنسبة لما تحت الحيوان، الإنسان هو بالنسبة لما تحته يكون عاما. فهذا تقسيم عن هذا الاعتبار. لكن يعني أو المقصود أن نعرف أن العام كذلك ينقسم باعتبار المراد منه إلى عام أريد به العموم، وإلى عام أريد به الخصوص. وهذا أيضا وارد، وهذا يعني هو حسب كلام العرب. جاء القرآن وجاءت السنة كذلك، نعم، كما العرب يستخدمون بعض الكلمات العامة مرادا بها العموم، وكذلك أحيانا يستخدمون بعض الكلمات العامة مرادا بها الخصوص. فهذا مثل يعني العام المراد به العموم: وما من دابة إلا على الله رزقها. فهنا أطلق العام وأريد به العموم كذلك. إذن هذا عام أريد به العموم. وقد تكون هناك كلمات أطلقت عامة لكن المراد بها الخصوص، مثل قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت. على الناس، كلمة الناس أيضا عام، لكن هل يشمل جميع الناس؟ طبعا نحن نعقل أو نفهم أن المراد بالناس هنا المكلفون. فعندما نقول المكلف معنى ذلك يدخل فيه البالغ العاقل، تمام؟ فالصغار والمجانين ليسوا مرادا بهذه الكلمة الناس في هذه الآية. فإذا كلمة الناس أطلقت عامة مرادا بها الخصوص. فهكذا العام ينقسم باعتبار المراد منه: عام أريد به العموم، وعام أريد به الخصوص. وهناك أيضا تقسيم آخر باعتبار بقاء العام على العموم أو دخوله التخصيص. هل العام باق على عمومه لم يدخله التخصيص، أو دخله التخصيص؟ فهنا أريد منكم الانتباه يا إخوان. نحن عندنا عام مراد به الخصوص. إذا كان هذا مرادا به الخصوص معنى ذلك أنه مجاز، لأن العام كما نحن عرفنا الآن هو اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له، تمام؟
لكن عندما يطلق العام ويراد به الخصوص فمعنى ذلك هذا لم يبقى على معناه الأصلي. فعندما نصرف أي كلمة من حمله أو نصرف عن حمله على المعنى الموضوع له إلى معنى آخر فهذا يعتبر مجازا. تمام؟ فهذا هناك عام أريد به الخصوص وهناك عام مخصوص. العام المخصوص هو ماذا؟ العام يعني أطلق مرادا به العام ثم جاء مخصص وخصصه، فهذا غير العام الذي أطلق مرادا به الخصوص من أول الأمر. نعم. فإذا باعتبار بقاء العام على عمومه أو دخوله التخصيص ينقسم إلى عام محفوظ أي باق على عمومه لم يدخله التخصيص. فهذا مثل الآية السابقة كذلك وما من دابة، هذه باقية على عمومها. وكذلك نحن عندنا عمومات كثيرة باقية على عمومها. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. المنافقين هذه أيضا كلمة عامة، فهذه بقيت على عمومها. نعم، لم يدخلها أي مخصص، ما خصص هذا. بينما عندنا كثير من العمومات الكلمات العامة دخلها التخصيص. تمام؟ الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. فهذه الكلمات أيضا من الكلمات العامة، لكن الحديث خصصت أن المراد بهذا من البكر فقط، وأما الثيب فإنه يرجم. وكذلك نحن عندنا السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. السارق هذا عام، نعم، سواء سرق ما بلغ النصاب أو سرق ما دون النصاب كله يشمله هذه الكلمة. لكن الحديث جاء وبين لنا أنه عام مخصوص، لا يعني ليس عاما مخصوص، وإنما يعني خصصه الحديث. بينما كانت هذه الآية عامة بين النبي عليه الصلاة والسلام بأنه لا تقطع يد سارق إلا في ربع دينار فصاعدا. فإذا هذا الحديث خصص عموم هذه الآية. فأصبح الآن بعد ورود الحديث، بعد أن جاء البيان من الحديث، فنحن الآن جعلنا هذا العام خاصا. فإذا هذا عام دخله التخصيص. نعم، لعام مخصوص. نعم، هذا نعم مثال للعام المخصوص، أي الذي دخله التخصيص. يعني هو أطلق مرادا به العموم، ثم بعد ذلك جاء دليل التخصيص فخصصه، فهذا عام مخصوص. وهناك عام مراد به الخصوص. تمام؟ فهذا من أول الأمر لا يحتاج إلى مخصص. العام المراد به الخصوص هو لا يحتاج إلى أي دليل، إلى دليل التخصيص، بل هو يعني عند إطلاقه كان المراد به الخصوص. وذلك مثل وللناس على الله ولله على الناس حج البيت. وكذلك أيضا الذين قال لهم الناس إن الناس جمعوا لكم. نعم، الذين قال لهم الناس. فهنا الناس في موضعين ليس المراد به جميع الناس، بل هو أطلق مرادا به البعض. تمام؟ فهذا لا يحتاج إلى دليل التخصيص. وأما العام المخصوص فهذا يحتاج إلى دليل التخصيص. إذا ورد مخصص نخصص، وإلا نجريه على عمومه.
هل هناك فرق بين العام والكلي؟ العام والكلي. الكلي هو يعني كما يقال ما لا يمنع نفس تصوره من وقوع الشركة فيه. تقريبا يعني هو في بداية الأمر لا يبدو الفرق بين الكلي وبين العام. نعم، الكلي هو نفس العام تقريبا. نعم. طيب، فهذا بعد هذه المقدمة في العام، تعريف العام، وكذلك عرفنا أقسام العام. نحن عندنا بالنسبة لما يتعلق بالعموم والخصوص من القواعد، هل العام دلالته على أفراده قطعية أم ظنية؟ هذه القاعدة اختلف فيها الجمهور مع الحنفية. هل العام دلالته على أفراده قطعية أم ظنية؟ فالجمهور يرون أن دلالة العام على أفراده ظنية. لماذا؟ لأن أي عام يحتمل أن يخصص، أن يأتي مخصص فيخصصه. فإذا ورد هناك احتمال فهذا الاحتمال يمنع من القطع. يعني حتى قيل ما من عام إلا وقد خص، يعني لكثرة دخول الخصوص في العمومات قيل هذا ما من عام إلا وقد خص منه البعض. وإن كان هذا يعني لا يصدق على جميع العمومات، لأن هذا يعني حتى هذه القاعدة كأنها عامة، ما من عام إلا وقد خص يقولون. ليس الأمر كذلك، بل هناك كثير من العمومات باقية على عمومها لم يدخلها التخصيص. الله خالق كل شيء، كل شيء هذا عام طبعا. هل دخله تخصيص؟ هل هناك من الأشياء ما لم يخلقها الله؟ أبدا. فهذا العام باق على عمومه. وأيضا هناك عمومات أيضا بقيت على عمومها، لكن من أجل ما يعني يدخل من التخصيص على الأدلة العامة ذهب الجمهور إلى أن دلالة العام على أفراده ظنية. أي نحن لا نقطع بأن كل أفراد العام مراد بهذا العام، بل نعم نجري ما لم يأتنا دليل من المخصصات، سواء المخصص هذا كان مستقلا أو غير مستقل، مقارنا أو غير مقارن، أيا كان، إذا لم يرد أي مخصص نجري العام على عمومه. نعم، لكن مع اعتقاد أن دلالته على أفراده ظنية، بينما يذهب علماء الحنفية إلى أن دلالة العام على أفراده دلالة قطعية. لماذا؟ يقولون لأن العام وضع للدلالة على معنى الشمول، فهذا المعنى ما لم يأتي ما يصرفه عن هذا المعنى لا بد أن نحمله على هذا المعنى. العام طبعا فيه معنى الاستغراق والشمول، لهذا المعنى وضع هذا اللفظ. فأي لفظ وضع لمعنى يلزم أن يحمل على هذا المعنى ما لم يأتي ما يصرفه عن هذا المعنى من القرائن. إذا لم يوجد فمعنى ذلك أننا نحمله على العموم قطعا يقولون. نعم، فهذا الاختلاف، يعني هل دلالة العام على أفراده
قطعية أم ظنية؟ هذا يقول شيخنا محمد حسين الجيزاني بأن قطعية العام أو ظنيته في الدلالة على أفراده لا يترتب عليه أي إشكال إذا عمل ببعض الأمور. هو ذكرها كقواعد. نعم، يعني عندما نتفق على بعض القواعد فلا اختلاف أو فلا أثر لهذا الاختلاف، لأن الاختلاف معنى ذلك أن يظهر له أثر، لكن هو كأنه يريد أن يقول بأن هذا الاختلاف قد يكون لفظيا إذا اتفقنا على بعض القواعد. فمن هذه القواعد يقول: وجوب حمل الألفاظ العامة وإجراؤها على العموم واعتقاد عمومها في الحال من غير بحث عن مخصص. يعني الجمهور أو الحنفية عندما يقولون دلالة العام على أفراده ظنية كما يقول الجمهور، وكما يقول الحنفية دلالتها على أفراده قطعية، لكن لا يترتب على هذا الاختلاف أي ثمرة. لا يترتب على هذا الاختلاف أي ثمرة إذا نحن اتفقنا على ماذا؟ على وجوب حمل الألفاظ العامة على عمومها وإجرائها على عمومها، ولا نتوقف عن العمل بأي دليل عام إلى أن يأتينا مخصص. لا نتوقف، مجرد ما وصلنا دليل عام نعمله كما ورد، نعمل به كما ورد، ولا نتوقف إلى البحث عن المخصص. هل يجب أو هل يوجد لهذا الدليل العام مخصص أو لا يوجد؟ لا نبحث عنه، بل علينا أن نعمل بهذا الدليل العام مباشرة في الحال، نجريه على عمومه. هذه قاعدة. وكذلك القاعدة الثانية يقول: وجوب العمل بدليل التخصيص إذا ظهر. نعم، الدليل العام الذي كنا نعمل به بناء على أنه لم يظهر لنا أي مخصص لهذا العام، كان الواجب على المكلف أن يعمل بالدليل العام، فلذلك كان يعمل به. لكن ولو بعد العمل بعد فترة إذا ظهر دليل يخصص هذا العام فهنا لا بد أن يعمل بدليل الخصوص. معنى ذلك أنه يخرج صورة التخصيص، الصورة التي دل على حكمها هذا المخصص يخرجها من دلالة العام. تمام؟ ثم بعد ذلك يجري العام فيما عدا صورة التخصيص. كيف هذا؟ عندما أنزل الله عز وجل الآية: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. تمام؟ فهذه الآية والذين يرمون المحصنات، وهذه كذا من صيغ العموم الاسم الموصول، سوف نأخذ إن شاء الله ما هي صيغ العموم. فالآية هذه لم تفرق بين الأزواج وغير الأزواج، أيا كان الذي يرمي المحصنات، حتى الزوج إذا رمى زوجته بالزنا فإن هذه الآية كانت تتناوله قبل نزول قوله تعالى: والذين يرمون أزواجهم. يعني هذه الآية تأخر نزولها، أنتم تعرفون. تمام؟ فإذا قبل أن يأتي هذه أو قبل أن تنزل هذه الآية، نعم، هلال بن أمية لما جاء ونعم كأنه خاصم في هذه الآية: كيف يا رسول الله الواحد عندما يجد امرأته مع رجل آخر تزني معه هل يذهب يأتي بالشهداء
بل هو يضرب عليها بالسيف. لكن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ لا يجوز. بس الله عز وجل ما دام أمرنا بهذا الأمر لابد أن نقيم الحد، حد القذف، حتى ولو رمى الزوج زوجته. لكن بعد ذلك نزلت هذه الآية: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. فهنا أخرج من الأزواج من العموم، من دليل العموم. إذن عندما يأتينا دليل مخصص نعمل بهذا الدليل في سورة التخصيص. طيب ما عدا سورة التخصيص هل يبقى العام حجة فيما عدا هذه السورة؟ نعم. عندما نخرج المخصص بدليل من الدليل العام، عندما نخرج سورة التخصيص ما عدا سورة التخصيص يبقى على عمومه، العام يبقى دليلا على العموم ما عدا سورة التخصيص. فهذه السورة القاعدة الثانية كما قال: وجوب العمل بدليل التخصيص إذا ظهر، والواجب في هذه الحالة إهدار دلالة العام على سورة التخصيص. عندما يأتي دليل التخصيص فهنا لا نجعل العام يشمل سورة التخصيص، بل نخرج سورة التخصيص ونهدر دلالة العام على هذه السورة. فهذه قاعدة ثانية. والثالثة كذلك يقول: شرط العمل بدليل التخصيص أن يكون هذا الدليل صحيحا. المخصص عندما يأتي هل تشترط في هذا الدليل أن يكون أقوى من العام أو أن يكون مساويا للعام في الرتبة؟ لا، لأن المخصص معناه ماذا؟ بيان المراد من العام. عندما يأتي أي مخصص فالمخصص في الحقيقة هو ماذا؟ هو بيان. فمثل الآية السابقة عندما نحن قلنا: والذين يرمون المحصنات، فهذا كان عاما مرادا به الأزواج وغير الأزواج أيضا. لكن لما نزلت الآية الأخرى: والذين يرمون أزواجهم، فهذه الآية بيّنت المراد من الآية الأولى بأن المراد بهم من هم؟ غير الأزواج. فالبيان لا يشترط فيه أن يكون أقوى أو مساويا لما يبينه، بل يحصل البيان حتى ولو كان البيان أضعف من المبين. فلذلك المخصص للآيات القرآنية أو للأحاديث المتواترة أي التي فيها عموم، إذا ورد المخصص ولو بخبر واحد أو بالقياس نحن نأخذ بهذه المخصصات، ولا ننظر بأن هذه الآية آية قطعية من حيث الثبوت، وهذا الدليل الذي هو خبر الواحد هذا ظني. كيف نخصص القطعية بالظن؟ لا نتوقف هنا، بل نخصص الدليل حتى ولو كان أضعف من المبين. فهذه القاعدة الثالثة. يقول: شرط العمل بدليل التخصيص أن يكون هذا الدليل صحيحا فقط، ولا يشترط أن يكون مساويا أو أقوى رتبة من العام، لأن التخصيص كما قلت بيان، والبيان لا يشترط فيه أن يكون أقوى من المبين. والقاعدة الرابعة يقول: وجوب العمل باللفظ العام بعد التخصيص فيما بقي منه. نعم، إذا دخل التخصيص على أي دليل عام
فسورة التخصيص هو المخرج فقط الذي نخرجه ماذا؟ سورة التخصيص، وما عدا سورة التخصيص يبقى الدليل العام حجة على الباقي. طيب، فهذا يعني بعض الأمور المهمة التي ذكرها الشيخ محمد حسين الجيزاني. أنا أنصحكم، الكتاب موجود عندكم هنا في المكتبة، معالم أصول الفقه عند أهل السنة والجماعة. فهذا الكتاب عندما إن شاء الله تقرؤون فيه تجدون الأمور هذه كلها يعني بصورة واضحة إن شاء الله. طيب، فهذه الدلالة أو القضية التي قلنا بأن الجمهور وكذلك علماء الحنفية اختلفوا في دلالة العام على أفراده، هل هذه الدلالة ظنية أو قطعية؟ أنا من أجل الاختلاف في هذا الأمر هناك أيضا قضيتان مشهورتان ترتب على هذا الاختلاف في هذا الشيء، هي دلالة العام على أفراده قطعية أو ظنية. ما هما القضيتان المشهورتان؟ هو عن تخصيص الدليل القطعي بالدليل الظني، هل يجوز أو لا يجوز؟ تخصيص الدليل القطعي بالدليل الظني، هل يجوز أو لا يجوز؟ هذه واحدة. والقضية الأخرى أو الثانية هي ماذا؟ إذا تعارض العام والخاص، إذا جاء دليلان، دليل عام ودليل خاص، ويتعارضان. متى يتعارضان؟ إذا جاء كل من الدليل العام والدليل الخاص بحكم خلاف الحكم الآخر. إذا تعارض دليل عام ودليل خاص فما هو العمل؟ هل نقدم ونرجح أحدهما على الآخر أو ماذا نعمل؟ فهاتان قضيتان اختلف فيهما العلماء، ولهذا الخلاف كذلك أثر كبير على الاختلاف في الفروعات الفقهية. فقبل قليل كما ذكرت لكم القاعدة التي ذكرها الشيخ بأن العمل بالدليل الخاص لا يشترط أن يكون هو أقوى أو مساويا للدليل العام، بل ما دام أنه بيان فإنه يجوز أن يخصص حتى ولو كان الدليل المخصص أضعف رتبة من الدليل العام. لكن في نفس هذه القضية علماء الجمهور والحنفية يختلفون. يعني بالنسبة لدلالة العام هذا تخصيص العام القطعي الثبوت بالدليل الظني، فهنا الجمهور يقولون أنه يجوز تخصيص الدليل القطعي الثبوت، حتى القطعي الثبوت يدخل فيه ماذا؟ الآيات القرآنية والأحاديث المتواترة، هذه بالنسبة للثبوت قطعية. وأما بالنسبة للدلالة طبعا هناك بالنسبة للدلالة منها ما هو قطعي ومنها ما هو ظني، لكن الأدلة العامة كما عرفنا قبل قليل أن علماء الحنفية يقولون أن الدليل العام حتى من حيث الدلالة على أفراده أيضا قطعي. إذن علماء الحنفية هنا يخالفون الجمهور في هذه القضية، فيقولون إنه لا يجوز تخصيص العام بدليل ظني ابتداء. فهنا
الكلمة هذه ابتداء يعني تركزون عليه. لماذا يقولون هذا الكلام؟ يقولون بأن العام إذا خصص بدليل مثله قطعي، يعني إذا دخل دليل العام تخصيص بدليل قطعي مثله، فبعد ذلك إذا دخله التخصيص حتى ولو بدليل أضعف يجوز عندنا، لكن ابتداء دليل قطعي ويخصصه دليل ظني هذا لا يجوز. لكن متى يجوز؟ يقولون إذا كان الدليل العام الذي هو قطعي قد خصصه دليل مثله قطعي، فهنا يجوز. يعني مثل الآية، إذا كانت آية، طبعا الآية قطعي الثبوت، فالآية إذا دخلها تخصيص أيضا من آية أخرى، ثم بعد ذلك الآية التي دخلها التخصيص من آية أخرى إذا جاء خبر واحد ويخصصه أكثر فيجوز. لكن الآية يعني لم يدخلها التخصيص وهي تدل على العموم، ثم يأتي خبر واحد وتجعله مخصص، هذا لا يجوز. فإذا علماء الحنفية في هذه القضية يقولون ماذا؟ بأن الدليل القطعي إذا كان قد دخله التخصيص بدليل قطعي مثله يجوز أن يخصص بعد ذلك بالأدلة الظنية أيضا، وأما قبل ذلك فلا يجوز. بينما الجمهور نعم يخصصون الأدلة العامة. لماذا؟ لأن إيش؟ الدلالة عندهم ظنية، دلالة العام على أفراده ظنية، فلذلك يخصصون بأي دليل بأي مخصص، سواء كان مثله في الرتبة أو كان أدنى منه رتبة، مثل عن تخصيص الآيات القرآنية بأخبار الآحاد أو بالقياس. نعم يخصصون بكل شيء، ولا ينظرون في المخصص أن يكون أقوى مثل الدليل العام. وهذا طبعا له أدلة كثيرة بأن الصحابة ومن بعدهم من التابعين وهؤلاء ما كانوا ينظرون إلى الأدلة المخصصة هل هي بمثابة الدليل العام من حيث الرتبة أو ليست كذلك، ما كانوا ينظرون. بل كثير من الآيات القرآنية خصصوها بأحاديث الآحاد. من ذلك عندما يقول الله عز وجل بعد بيان المحرمات من النساء والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم وأحل لكم ما وراء ذلكم، فهذا العموم نعم يعني يفيدنا بأنه ما عدا بيان ما سبق بيانه من المحرمات، ما عدا هؤلاء المحرمات يجوز للإنسان أن ينكح وأن يجمع بينهم، وأحل لكم ما وراء ذلكم. هذا العموم يفيد هذا الشيء. لكن الحديث الذي ورد لا تنكح المرأة أو لا تنكح المرأة على عمتها ولا على خالتها، وهذا الدليل من الآحاد من أخبار الآحاد، ومع ذلك الجمهور خصصوا هذا العموم بهذا الدليل. والحنفية أيضا يخصصون، لكن هم يقولون بهذا بأن هذا الحديث ليس من أخبار الآحاد بل هو عندنا من الأخبار المشهورة، والأخبار المتواترة أو المشهورة يجوز التخصيص بها للآيات. تمام؟ نعم. وكذلك أيضا كثير من الآيات مثلا يوصيكم الله في أولادكم، الأولاد
هذه أيضا من ألفاظ العموم، أولادكم. فهذه الآية تفيد بأنه جميع الأولاد يرثون، لكن الحديث لا يرث القاتل. ماذا يفيد؟ أنه يخرج القاتل من عموم الأولاد. وكذلك لما جاءت فاطمة رضي الله عنها بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم تسأل ميراثها من أبيها، جاءت إلى أبي بكر، وهي كانت تفهم من هذه الآية يوصيكم الله في أولادكم العموم، فلذلك طلبت ميراثها من أبيها. لكن أبا بكر بين لها المخصص لهذه الآية بحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنا معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة. فهذا الحديث أيضا مخصص لهذه أو لهذا العموم في الآية. فهذه كلها أحاديث أو أخبار آحاد، ومع ذلك الصحابة عندما كانوا يخصصون الأدلة القطعية بمثل هذه الأحاديث ما كان هناك إنكار أو اعتراض من أي واحد، بل هذا الأمر كان معروفا عندهم أن الدليل عن الشرط الذي يشترط فيه أن يصح فقط، وأما أن يكون مثل الدليل العام من حيث الرتبة ما كان يشترط هذا الشيء. فلذلك هم كانوا وكذلك إيش؟ اقتلوا المشركين. الله عز وجل قال اقتلوا المشركين، فالمشرك الكلمة هذه أيضا عن كلمة عامة، لكن الحديث الذي جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في خصوص المجوس ماذا قال؟ سنوا بهم سنة أهل الكتاب. فإذا أخرج من هذا العموم من عموم المشركين المجوس بهذا الحديث الذي هو خبر واحد. فإذا الصحابة كانوا يعملون بالأدلة المخصصة حتى ولو كانت أخبار آحاد، ما كانوا يشترطون أن يكون المخصص أقوى أو مساوي للمخصص أو للمبين. طيب، والقضية الثانية التي هي تعارض العام والخاص. كما قلت لكم أن يرد الخاص مخالفا للعام، بحيث إذا عملنا بأحد الدليلين لزم إلغاء الآخر، وفي نفس الوقت يتعذر العمل بالدليلين أيضا. نعم، فهذا مثل ولا تنكحوا المشركات، هذا عموم. والآية الأخرى ماذا؟ والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب. نعم، فهذه الآية تبين أن المحسنات من الذين أوتوا الكتاب حلال، النكاح بهن حلال، بينما الآية الأولى ولا تنكحوا المشركات تدل على أنه يشمل جميع المشركات حتى النساء أهل الكتاب أيضا. فعندنا نحن إذا عملنا ولا تنكحوا المشركات، الآية الثانية تبقى بدون عمل، لا نستطيع أن نعمل بها، وكذلك لا نستطيع أن نعمل بالآيتين معا. نعم، نقول نعم يجوز النكاح بالمحسنات، وكذلك أيضا نجريه على عمومه، هذا أيضا متعذر. ففي مثل هذه الحالة عندما يأتي دليلان عام وخاص، نعم، فهنا الجمهور يقولون أن هذين الدليلين المتعارضين لا يخلو الحال من 4 أوجه.
إذا جاء دليل عام ويعارضه دليل خاص، إذا جاء هذان الدليلان فهنا الحال لا تخلو من 4 أوجه. الوجه الأول أن يعلم التاريخ، التاريخ العام والخاص. إذا علم التاريخ فهنا قد يكون كلاهما مقترنين، العام والخاص جاء مقترنا مع بعض. مثل ماذا؟ مثل قوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فبعده مباشرة ماذا يقول؟ ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فهنا جاء العام وكذلك جاء بعده مباشرة الخاص أيضا. إذا علم التاريخ فإما أن يعلم أنهما جاء مقترنين. ففي مثل هذه الحال علماء الجمهور، بل هذه حالة واحدة خلوها في بالكم، أن يعلم التاريخ فعلمنا أن العام والخاص جاء مقترنين. وأيضا الحالة الثانية أو الوجه الثاني في تعارض الخاص والعام أن يعلم تقدم العام وتأخر الخاص. أنا علمنا أن العام جاء متقدما والخاص تأخر عنه، مثل الآية في رمي المحسنات: والذين يرمون المحسنات هذا عام تقدم، والذين يرمون أزواجهم هذا خاص تأخر. أو بالعكس، أن يكون تقدم الخاص وتأخر العام. والمثال لهذا ذهب عن الذهن. هل أحد عنده مثال يأتي به عن أن يكون الخاص تقدم والعام تأخر؟ يعني عند معرفة التاريخ تكون هذه الأحوال الثلاثة: أن يعلم أن العام والخاص جاء مع بعض مقترنين، أو أن يعلم أن العام مقدم والخاص مؤخر، أو يعلم بالعكس أن العام مقدم أو المؤخر والخاص مقدم، مثل هذا. أو الحالة الرابعة ألا يعلم التاريخ، أي الدليلين العام أو الخاص أيهما مقدم لا يعلم. ففي جميع هذه الحالات الأربع، سواء علم تاريخ أو لم يعلم، أو إذا علم سواء جاء مقارنين أو تقدم أحدهما على الآخر، أيا كان ورود الدليلين العام والخاص، في جميع هذه الأحوال الجمهور يرون أنه يحمل العام على الخاص. ما معنى حمل العام على الخاص؟ أي أن دلالة العام تهدر في سورة التخصيص، يخرج منه سورة التخصيص ويبقى دالا على ما عدا سورة التخصيص. فهذا معنى حمل الخاص على العام، أي أنه يقدم الخاص، تمام، ويعمل به كما يدل عليه دليل الخاص. وما بقي من ما عدا هذا الدليل أو السورة التي خصصها الدليل المخصص، ما عدا سورة التخصيص، نعم، نجعل العام دالا عليه. فهذا في جميع هذه السور.
يذهب علماء الجمهور إلى حمل العام على الخاص. فهذا كما يعني تقدمت الأمثلة، يعني أن الخاص يقدم على العام ويخصصه. والدليل هو مثل كما تقدم إجماع الصحابة على تقديم الخاص على العام من غير استفسار. يقولون أن الصحابة ما كانوا يستفسرون إذا بلغهم دليل عام ودليل خاص أيهما مقدم أو أيهما مؤخر، ما كانوا يستفسرون عن هذا، بل يجعلون المخصص يعني الدليل الخاص مخصصا للعام، سواء تقدم العام أو تأخر عن العام أيا كان، أو سواء علم التاريخ أو لم يعلم، ما كانوا يستفسرون هذا، بل كانوا يعني يحملون العام على الخاص، أي يريدون بالعام ما عدا الخاص، يطلقون العام على ما عدا الخاص. بينما علماء الحنفية في سورة تقديم الخاص على العام، يعني إذا جاء دليل خاص يعني مسبق، تقدم دليل الخاص وتأخر دليل العام، فإنهم ينسخون، يذهبون يعني في السور الثلاث مع الجمهور يحملون العام على الخاص، لكن في سورة إذا تقدم الخاص وتأخر العام، في هذه السورة ينسخون الدليل الخاص بدليل العام، بينما الجمهور ما يذهبون إلى النسخ في أي حالة من الأحوال الأربعة، في جميع الأحوال يخصصون الدليل العام بالدليل الخاص. لكن علماء الحنفية في سورة واحدة وهي سورة تقدم الخاص على العام، يعني الدليل الخاص تقدم ودليل العام تأخر، في هذه السورة يجعلون المتأخر ناسخا للمتقدم. فبناء على هذا الخلاف أيضا هناك كثير من الفروعات الفقهية يعني اختلف فيها الجمهور وكذلك ايش الحنفية. ما أدري هذه القواعد ربما ثقيلة عليكم شوي، بالنسبة للقواعد التي تقدمت معنا فيما سبق فهذه كانت سهلة، لكن هذه شوية أنا أرى الرؤوس عندما نعم يا أخذنا إذا تعارض العام والخاص أخذنا هذه القاعدة، ولكن إذا يوجد هناك تعارض بين العامين مثل وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له، نعم، ولا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، كيف نعمل؟ هو طبعا في مثل هذه الصورة يعني يأتون إلى عن العموم وخصوص من وجه أو من يعني عموم وخصوص مشترك، ينظرون إلى هذه القضية ما هو الشيء المشترك بينهما وما هو عن الخاص عن كل شيء، يعني لكن هذه القضية ما تعرضت لها. نعم، يعني إذا كان هناك دليلان عامان ويعني في وجه أو في نقطة يتعارضان، إذا تعارض دليلان عامان في مثل هذه في قضية فماذا يعمل؟ كيف نعمل بهما؟ فهذه القضية أيضا كان المفروض أن أتعرض له، لكن بس يعني ما
ما اطلعت على هذه القاعدة. طيب، بقي معنا الألفاظ والصيغ العموم. ما هي صيغ العموم؟ وما هي الألفاظ التي تفيد العموم في اللغة العربية؟ فهناك عدة صيغ يقولون أنها إذا وردت تفيد العموم. فمن ذلك الاسم المعرف بأل. الاسم المعرف بأل، وهذا يشمل 3 أنواع: المفرد المعرف بأل، وكذلك أيضا الجموع المعرفة بأل، سواء كان جمع تكسير أو جمع سالم أيا كان، الجموع المعرفة بأل، وكذلك أسماء الأجناس. واسم الجنس هو ما لا واحد له من لفظه، مثل الناس وكلمة الحيوان، فهذه الأسماء تعتبر أسماء أجناس. إذن هذه الأنواع ال3: المفرد المعرف بأل، وكذلك الجموع المعرفة بأل، وأيضا اسم الجنس المعرف بأل، فهذه كلها تفيد العموم. تمام؟ مثل نحن عندما قال الله عز وجل: أحل الله البيع. البيع لفظ مفرد معرف بأل، فإذا معنى ذلك أنه يشمل جميع ما كان بيعا، كل أنواع البيع يدخل فيه. تمام؟ وكذلك أيضا هذا يصلح مثال لورود العام والخاص مع بعض مقارن: أحل الله البيع وحرم الربا. تمام؟ لأن الربا أيضا كما يقول البعض إنه مثل الربا، بل كان المشركون كانوا يقولون إنما البيع مثل الربا، لكن الله عز وجل بين لنا أن حقيقة كليهما مختلفة. فلذلك قال: أحل الله البيع وحرم الربا. فمن البيوع ما كان على صورة الربا فإنه لا يجوز. لكن هنا المثال عن اللفظ المفرد المحلى بأل المعرف بأل، هذا يفيد العموم. وأما الجموع فلها أمثلة كثيرة. إن المؤمنين والمؤمنات، عندما يقول الله عز وجل: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. المؤمنون والمؤمنات كلاهما جموع، يشمل جميع المؤمنين والمؤمنات. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. المطلقات كذلك لفظ الجمع. تمام؟ نعم. قلنا كذلك: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. فهذه طبعا يعني لها أمثلة كثيرة. وبالنسبة لي اسم الجنس، فهذا أيضا مثل ما قلنا: الناس والحيوان عندما يكون معرف بأل كذلك يفيد العموم. يا أيها الناس عندما يخاطب الله عز وجل فهذا يشمل جميع الناس. والصيغة الثانية المضاف إلى واحد من هذه ال3 التي سبقت معنا. المضاف إما إلى المفرد المعرف بأل، أو إلى الجمع المعرف بأل، أو إلى اسم الجنس. فهذا أيضا نعم يكون يعني المضاف إلى واحد من هذا كذلك أيضا يفيد العموم. وكذلك من الصيغ التي تفيد العموم أسماء الشروط والأسماء الموصولة، فهذه أيضا تفيد العموم إذا وردت. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
والذين يرمون أزواجهم والذين يرمون المحصنات. نعم، فهذه كلها أسماء الشروط وأسماء الموصولة، كل هذه كذلك تفيد العموم. وما تفعل من خير يعلمه الله. تمام، فهذا يعني للعاقل وغير العاقل كل هذا نعم يدخل فيه. وكذلك من الصيغ التي تفيد العموم لفظة كل وجميع. هذه الكلمات وضعت لإفادة العموم، كل وجميع هذه الكلمات. وكذلك من الصيغ النكرة في سياق النفي. النكرة في سياق النفي، مثل قوله صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح. فهنا هذه نافية للجنس، يعني أنه النكرة وقعت في سياق النفي، فيعني لا يوجد هناك هجرة الآن. لا هجرة أي لا هجرة إلى مكة بعد الفتح. فإذا النكرات التي تأتي في سياق النفي كذلك تفيد العموم. فهذه هي صيغ العموم التي تدل على العموم إذا وردت. نعم. هل المضاف إلى معرفة يفيد العموم مفرد المضاف؟ أي نعم. لا، أنا ماذا قلت لكم؟ المضاف إلى معرفة المحمد. لا عفوا يا أخوان، هذه الثلاثة التي قلنا، المفرد المعرف بال أو الجموع المعرف بال، وكذلك اسم الجنس، إذا أضيف واحد من هذا إلى معرفة هذا الذي يفيد العموم. المال هذا معرف بال يشمل جميع الأموال. نفس الكلمة هذه إذا أضيف إلى معرفة، مال زيد مثلا عندما نقول، فهذا أيضا يفيد ماذا؟ يفيد العموم. نعم، إذن الكلمات الثلاثة هذه المفرد والجمع واسم الجنس إذا أضيف إلى معرفة أيضا يفيد العموم. نعم، هذا هو. فبقيت معنا يا أخوان القواعد كثيرة، ما يتعلق بالمطلق والمقيد والأمر والنهي، وكذلك القياس والإجماع. هناك قواعد كثيرة. نعم، فما أدري هل يوجد عندكم كتاب بنفس هذا الاسم، أثر الاختلاف أو أثر الاختلاف في القواعد الأصولية في اختلاف الفقهاء. نعم، هذا نعم قد يكون موجود. نعم، فهذا الكتاب عندما تطلعون عليه إن شاء الله نعم تجدون كل هذه القواعد التي اختلف فيها الفقهاء بناء على اختلافهم في القواعد الأصولية. أثر الاختلاف في القواعد الأصولية في اختلاف الفقهاء للدكتور مصطفى سعيد الخن أو الخن، الله أعلم ما هو، لكن هو يعني الخاء والنون بس موجود، للدكتور مصطفى سعيد. فهذا طبعا من المعاصرين الذين كتبوا في هذا، وإلا يعني حتى في السابق أيضا هناك كتاب التمهيد أعتقد للأسنوي، هو أيضا يعني في هذا الموضوع، يعني يذكر القواعد التي اختلف فيها الفقهاء، وكذلك الفروع الفقهية التي يعني وقع فيها الخلاف بناء على الاختلاف في القواعد. وأيضا في كتاب آخر كذلك يعني من المتقدمين
كتبوا يعني اثنان بس، في كتاب للأسنوي وفي كتاب آخر كذلك لمن لا أذكر الآن. تمهيد للأسنوي في تخريج الفروع على الأصول. أي نعم، تخريج الفروع على الأصول. نفس الشيء؟ نعم نفس الشيء. بناء على هذه القاعدة المفرد المضاف إلى المعرفة، هل نقول الذي يصيب المدي لرأس الذكر فقط نقول له يغسل جميع الذكر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يغسل ذكره؟ أي نعم، يغسل الذكر كله. لكن هل هذا يعني يشمل يغسل ذكره؟ فمعنى ذلك أنه نعم يغسل رأس الذكر أو يغسل جميع الذكر. الكلمة طبعا هذه تفيد العموم، نعم، فإذا غسل جميع الذكر يكون هذا هو الأحوط والأولى يعني فيما يبدو. يعني أنا قرأت في بعض الكتب المفرد المضاف إلى المعرفة لا يفيد العموم، هم يقولون إذا كان هذا مصدر إذا أضيف إلى معرفة فيفيد العموم، أما المفرد فقط لا يفيد العموم. لا، كيف لا يفيد العموم؟ عندما نقول مال زيد هل هذا يعني خاص بنوع من الأموال؟ عنده أموال من الحيوانات ومن الحلي ومن الثمار وكذا، كل هذا عندما نقول مال زيد هذا يشمل جميع أنواع الأموال. نعم، المفرد المضاف إلى المعرفة أيضا يفيد العموم، من صيغ العموم هذا. طيب، فما أدري هل نكتفي بهذا القدر؟ فكذلك يعني عندكم فرصة أعتقد يعني للفطور، فنكتفي إن شاء الله بهذا القدر. وللقواعد المتبقية إن شاء الله تنظرون في هذا الكتاب الذي أشرت إليه، أثر الاختلاف في القواعد الأصولية في اختلاف الفقهاء. فعندما إن شاء الله تتابعون هذا الكتاب تجدون إن شاء الله القواعد كلها تقريبا، هو ذكر كل القواعد التي اختلف فيها الأصوليون، وبناء على هذا الاختلاف في القواعد كم يعني من الفروع، نحو حتى هو أيضا لم يحصي أو لم يحصي لم يعني يستقري جميع الفروع، وإنما ذكر أمثلة فقط لكل قاعدة 3 ولا 5 ولا 10 أحيانا يذكر. فهذا الذي يعني موجود بس إن شاء الله. فإلى هنا إن شاء الله نقف، ثم بعد ذلك إن شاء الله كما ذكرت لكم إن شاء الله ترجعون إلى هذا الكتاب بهذا العنوان، أثر الاختلاف في القواعد الأصولية في اختلاف الفقهاء. وفائدة معرفة هذه الأسباب، أسباب الاختلاف، هو إحسان الظن بالعلماء السابقين الذين استنبطوا الأحكام. لماذا هم اختلفوا؟ هل كان غرضهم من الاختلاف أنهم كانوا يريدون لأنفسهم شيء؟ لا أبدا، وإنما عن المخطئ عندما أخطأ له السبب. نحن نلتمس الأعذار لعلمائنا المجتهدين، نعم، لا نقول بأنهم أخطأوا قصدا، بل نقول نحن ما دمنا قد اطلعنا على هذه الأسباب الكثيرة للاختلاف فأكيد أننا نلتمس عذر لهم ولا نلومهم في هذا الخلاف. وهناك من الأسباب العامة التي ذكرت لكم، قد فاتني أن أذكر لكم سبب، وهو تعارض الأدلة. تعارض الأدلة هذا أيضا أدى إلى الاختلاف في كثير من الفروع الفقهية. لكن العلماء عندما يرون دليلين متعارضين فبعضهم يميل إلى الجمع بينهم، وهذا هو المطلوب.
يعني إذا أمكن أي الجمع بين الدليلين المتعارضين هذا هو الأولى والأفضل. لماذا؟ لأن القاعدة تقول ماذا؟ إعمال الدليلين أولى من إعمال أحدهما وإهمال الآخر. يعني أنت إذا وجدت طريقا للعمل بالدليلين تسلك هذا الطريق، بدلا أن تعمل بدليل واحد وتترك الدليل الآخر وتلغيه، هذا لا ينبغي. لكن عندما يتعذر الجمع بين الدليلين فهنا نأتي إلى المرجحات بينهما، ننظر ما هو الراجح ثم نرجح هذا الشيء. فلذلك يعني عندما نعرف أسباب الاختلاف بين الفقهاء فهنا لا نلوم العلماء السابقين، كما قد كتب الإمام ابن تيمية رحمه الله رسالة صغيرة في رفع الملام عن الأئمة الأعلام. نعم، نحن لا نلوم أئمتنا بناء على أنهم اختلفوا وجعلوا الأمة مختلفة، لا، الكل عنده سبب لماذا ذهب إلى هذا الرأي ولماذا ذهب هذا اختار هذا الرأي. نعم، عندما نعرف هذه الأسباب نعم لا يكون في نفوسنا يعني غل لهؤلاء العلماء إن شاء الله. طيب يا إخوان، فهذا آخر موعد معكم، فاليوم إن شاء الله أسافر ظهرا، تمام، وإن شاء الله إذا قدر الله أن نأتي إليكم مرة أخرى إن شاء الله نزوركم فيما بعد بإذن الله.